مرحبا، كيفكن؟ ان شاء الله كل شي تمام. انا مها، وهيدا الشانل لكل الاشخاص يلي عم يتعلموا عربي وبحبوا يسمعوا شي بالعربي باللهجة اللبنانية. اليوم رح احكي كل الوقت بالعربي، فاذا انتو في شي ما عم تفهموه فيكن تشوفوا السبتايتلز بالانجليش او بالعربي. واليوم بصراحة ما رح أعلمكن شي معين، ما رح أعلمكن شي كلمة جديدة، بس رح أحكي معكم بالعربي. فهيدا الفيديو بس عشان انتو تمرنوا السمع تبعكن، وتمرنوا حالكن انه تسمعوا حدا عم يحكي بالعربي، لأنه هيدا الشي كتير منيح لإلكن، كتير بيساعدكن انه آه، تفهموا أكتر وأكتر لما تحكوا مع العالم بهيدي اللغة. بس قبل ما بلش بدي أقول إنه أنا كتير مبسوطة إنه أنتوا حبيتوا البودكاست. فعشان هيك أنا عم بعمل اليوم هيدا الفيديو، يعني هو مثل بودكاست بس مع فيديو. فأنتوا رح تشوفوني أنا وعم بحكي معكم، وبحس إنه هيدا الشي ممكن كمان يساعدكم أكتر إنه تفهموا. فعشان هيك أنا عملت بيج على باتريون هون باليوتيوب، تقدروا تشوفوا اللينك تحت الفيديو. وميرسي اوريدي في ناس عم بيساعدوني، او انه عم يشتروا لي قهوة. فيكن انتو تشتروا لي قهوة مرة بالشهر، بشرب انا قهوة على حسابكم. وهذا الشيء بيساعدني انه انا كمل بهيدا الشانل واعمل فيديوز اكتر واكتر. ايه، فانا عن جد كتير مبسوطة بالتعليقاتكم، ومبسوطة يعني رد الفعل على البودكاست وعلى الفيديو. ولأنه أنا بعرف إنه البودكاست كتير مهم، يعني أي حدا عم يتعلم أي لغة إذا ما عم يسمع أي شي بهيدي اللغة يعني مش كتير رح يستفيد. يعني ما رح يكون هيدا الدرس كتير مفيد. إنه الدرس والجرامر مفيد ايه، بس بدون هيدا التمارين السمع مش كتير. اوكي، فانتوا لازم دايما دايما على القليلة كل يوم او كل يومين تسمعوا شي بالعربي. هيدا الشي رح يساعدكم انه انتو تفهموا هيدا اللغة اكتر، كيف نحنا بنحكي، كيف الناس بتحكي هون بلبنان اكيد. ف وهيك انتو لما تحاولوا انه تحكوا مع حدا بتكونوا عندكم فكرة عن هيدا اللغة، كيف مركبة، كيف لازم نحكي. اوكي، المهم فعشان هيك أنا اليوم بس رح أحكي معكم بطريقة سهلة، مش كتير صعبة ومش كتير سريعة. ورح خبركن أنا كيف عملت هيدا الشانل، أو كيف وصلت لهون، وأنا ليش عم بشتغل هيدا الشي هلأ. ويلا خلينا نبلش. أول شي لازم خبركن إنه أنا بالأساس لما أنا درست بالجامعة أنا ما درست لأكون معلمة. وأنا بالأساس مش معلمة. وأكيد يعني أنا ما كنت أشتغل بهذا المجال، ما كنت أعلم عربي. كنت أشتغل شي تاني مختلف، شي تاني غير كليا غير. فما رح نحكي هلأ عن هذا الموضوع لأنه موضوع كتير طويل، بلكي بنحكي عنه بفيديو تاني. بس رح نحكي شوي عن هيدا الشغل، فعن تعليم العربي. فأنا تركت شغلي القديم من شي سنة ونص، لأنه أنا يعني ما كنت كتير مرتاحة بهذا الشغل. ولما صار عمري 30 سنة حسيت انه انا لا، لازم افكر انه انا شو بدي اعمل بحياتي، او انه شو عم بعمل انا، هيدا الشي انا بحبه او بدي كمل حياتي انا بهيدا المحل مع هدول الاشخاص او لا. فما بعرف اذا انتو كمان يعني بس صار عمركم 30 فكرتوا نفس الشي. ما بعرف، انا بالنسبة لإلي يعني هيدا العمر 30 كان هيك ما بعرف كأنه مرحلة جديدة. فقررت انه اترك شغلي القديم واخد بريك. وبهذا البريك ما كنت عم بشتغل شي، كنت بس عم برتاح، كان لازم ارتاح شوي وفكر يعني بكل هيدول الاسئلة. وبهذا البريك
اشتغلت على ويب سايت لتعليم اللغات اسمه بريبلي. ويعني ما كانت صدفة، لأنه زميلي القديم، كان عندي زميل لإلي بشغل القديم، وهو قال لي عن هيدا الويب سايت إنه ليش ما بتشتغلي على هيدا الويب سايت، إنه أنت لغتك بالإنجليش منيحة وبتقدري تشتغلي تعلمي عربي، في كتير ناس بتحب تتعلم عربي. فأنا لأنه كتير بحب اللغات، وإيه بحكي منيح بالإنجليش وكمان بالفرنسي، فقلت لحالي انه ليش لا، بجرب ليش لا، يعني ما بخسر شي اذا جربت. فجربت، واول شي ما كان عندي شغل، يعني عملت هيدي صفحة عملت صفحة على هيدا الويب سايت، وما كان عندي حدا او ما كان عندي تلاميذ. وبعدين شوي شوي صاروا يجوا تلاميذ، وما بعرف بعد فترة، بعد كم شهر، 5 أشهر، 6 أشهر، 7 أشهر، صار عندي شي 25 تلميذ، يعني عدد كتير كبير. فأنا أكيد انبسطت كتير، ويعني تفاجأت، ما بعرف كيف هذا الشي صار. وكل التلاميذ كانوا يقولوا لي، وهلأ يعني بعدهم عم بيقولوا لي، لأنه أنا هلأ بعدني عم بشتغل بهيدا الشي، فإنه حلو كيف أنت عم تعلمي عربي، ونحنا كتير عم نفهم ومبسوطين بالدروس. فإنه يعني كانت ردة فعلهم حلوة. وأنا كنت عم علم تلاميذ كتير، وفي كتير منهم ما كانوا يعرفوا شيء أبدا بالعربي من الصفر، يعني بلشوا معي من الصفر. وبعد فترة عم بحكي مع التلاميذ وعم قل لهم انتو هلا صرتوا تعرفوا كتير كلمات وبتعرفوا كتير اشياء بالعربي، هلا صار وقت انه تبلشوا تسمعوا اي شيء بالعربي، فبتحضروا شي على التيفي، مسلسل او اي شي يعني. فكل التلاميذ صاروا يقولوا لي انه ما عم نلاقي، يعني ما في، او انه يمكن في فيديوز بدون ترجمة للانجليش، ما عم نفهم، او بيحكوا كتير بسرعة بالمسلسل، او يمكن في البودكاست باللبناني، نحن اللبنانية كتير بنحب نحكي بالانجليش، فكتير بيحكوا بالانجليش، يعني بالبودكاست نص انجليش نص عربي، فهيدا الشيء انه مش كتير عم بيساعدنا. ف وانا يعني قلت انه ايه ليش لا، ليش ما انا بعمل هيدا المشروع، او ليش ما انا بعمل هيدا الفيديوز او هيدا البودكاست، وبساعد هدول التلاميذ انه يسمعوا ويفهموا ويتعلموا احسن واكتر. ومن هون اجت الفكرة، فهيك انا عملت هيدا الشانل. ومبسوطة، يعني أول شي أوكي ما كان عندي كتير متابعين، أو ما كان عندي كتير ناس عم بتتابعني، بس هلأ عندي كتير، وعندي هلأ 1000 متابع وأكتر شوي. وأعرف إنه هيدا الرقم كمان مش كتير كبير، بس أنا بالنسبة لإلي كبير، لأنه يعني كل واحد من هيدول المتابعين تقريبا عم يحكي معي ويقلي انه مبسوط كتير بالبودكاست، او هيدا البودكاست كتير عم بيساعدني، او كتير انا عم بستفيد، يعني هيدا الشي مفيد لإلي، كتير عم بحب، بقدر اسمع البودكاست بأي وقت. و يعني هيدي هي الفكرة، انا عشان هيك عملت هيدا البودكاست اصلا. فلأنه في كتير تلاميذ طلبوا مني انه بدنا نسمع شي بالعربي مع ترجمة، وما يكون كتير كتير صعب. هلا كمان في شغلة انه مزبوط، هيدي التمارين السمع كتير بتساعد، بس كمان انتو لازم تعرفوا شغلة، انه انا بالبودكاست او بهدول الفيديوز شوي بحكي عمهلة، ما بحكي كتير كتير بسرعة، وعشان هيك انتو بتفهموا علي. وفي كتير تلاميذ بيقولوا لي انه نحنا بنفهم عليك، يعني نحنا بنفهم عربي، بنفهم كل شيء لما انت تحكي معنا، بس لما نحكي مع حدا تاني ما بنفهم كل شيء، او يمكن ما بنفهم شيء حتى.
فلازم تعرفوا انه في فرق شوي يعني بين البودكاست او طريقة الحكي. يعني انا لما اعمل بودكاست عم بحكي شوي شوي، عم بحكي بطريقة سهلة، بس بالحياة اليومية يعني كل يوم مع أهلي، مع عائلتي، مع أصحابي، مع رفقاتي، مع كل الناس، ما رح أحكي بهيدي الطريقة إنه كتير سهلة أو كتير بطيئة أو كتير واضحة. فبس ما مش مشكلة يعني إذا أنتو عم تسمعوا كل يوم بتصيروا تتعلموا كلمات جديدة، ولما تحكوا مع حدا تاني بحياتكم شوي شوي يعني رح تتحسنوا، أكيد رح تتحسنوا. وإذا أنتم ما عم تسمعوا شي بالعربي عن جد يعني كتير رح تكون صعبة، كتير رح تكون صعبة إنه أنتم تتقدموا أو إنه يعني تتحسنوا. بدون هيدا الشي صعبة. لازم يعني يمكن اوريدي أنتم بتعرفوا إنه لما الواحد يتعلم لغة جديدة يعني في 4 أشياء لازم يعملها: الكتابة والقراءة والسمع والحكي او انه الكلام. ففي 4 اشياء. هلا انتو اذا ما عم تقدروا تلاقوا شي كتاب مثلا، لانه عادة الكتب العربية مش مكتوبة باللهجة اللبنانية. الكتب عادة بتكون مكتوبة باللغة العربية الفصحى، يعني اللغة العربية الصحيحة المضبوطة، مش هيدي اللهجة العامية او اللهجة اللبنانية. مش مشكلة، انتو فيكن تقرأوا ترجمة على هيدا الفيديو مثلا او على البودكاست، وفيكن تشوفوا الكلمات مكتوبين بالاحرف العربية بس باللهجة اللبنانية. لانه يعني في كتير تلاميذ درسوا اللغة العربية الفصحى، واللغة العربية الفصحى كتير مهمة وكتير حلوة وكتير غنية، بس هن ما كانوا يعرفوا انه نحن هون ان كان بلبنان او بسوريا او بفلسطين انه ما بنحكي بهيدي اللغة العربية الفصحى، ما بنستعمل هيدي اللغة لنحكي كل يوم، بنحكي باللهجة. يعني عنا لهجات مختلفة، لهجة بلبنان، لهجة بسوريا. هلأ لبنان، سوريا، فلسطين، الأردن، هيدي كلها تعتبر لهجة وحدة وبيسموها اللهجة الشامية لأنه كتير كتير قريبة لبعضها. بس نحنا بلبنان يعني شوي صغيرة لهجتنا، أنعم ناعمة، ف شوي صغيرة مختلفة يعني عن اللهجة السورية والأردنية والفلسطينية. فهيدي هي. شو كنت بدي أقول بعد؟ ايه، فهيدول التلاميذ تعلموا اللغة العربية الفصحى واجوا على لبنان، صاروا يحكوا بالفصحى. فكل الناس يعني صارت تقلهم انه نحن ما بنحكي هيك. وهن يعني لما كانوا يحكوا مع العالم ما كانوا يفهموا شي، لانه مش نفس الشي، يعني مش نفس الشي، هيدي اللهجة تختلف عن اللغة العربية الفصحى. فعشان هيك هلأ في كتير ناس عم تتعلم دغري اللهجة إن كانت اللبنانية أو غيرها، ومش اللغة العربية الفصحى. يعني حسب انتو شو بدكن، حسب انتو ليش عم تتعلموا. فأنا تلاميذي أغلبهم عم يتعلموا عربي لأنه مزوجين حدا عربي، فهن بدهم يحكوا بس مع هيدا الشخص بلغته باللهجة اللبنانية أو مع عائلته، يعني عائلة زوجهم. أوكي، أو نحنا بنقول بيت عمهم. يعني أنا عندي لنقول عندي تلميذة فهي زوجة، هو زوجة بي زوجة اسمه بيكون عمة، نحنا بنقول عمة father in law. عمة يعني مش خي بيا، عمة يعني بي زوجة. فعشان هيك نحنا بنقول بيت عمة يعني the in-laws. اوكي، بيت عمة. فهي هذه التلميذة وغيرها عم يتعلموا عربي لأنه بدهم يحكوا مع بيت عمهم باللهجة اللبنانية، لأنه بيت عمهم يعني أو بيت عمها ما بيحكوا بالإنجليزي. أوكي، فلازم هي تتعلم لغتهم
وهيك. عشان هيك هن هدول التلاميذ عم يتعلموا دغري اللهجة اللبنانية مش اللغة العربية الفصحى. ايه، فانا يعني اشتغلت بهيدا الشغل بالصدفة. يعني انا ما كان عندي خطة انه انا بدي اكون معلمة عربي، انه انا بدي اعلم الاجانب اللهجة اللبنانية. يعني كل شي صار بالصدفة. وانا هلا حبيت هيدا الشغل، وحسيت انه انا عن جد عم ساعد حدا، عم ساعد الناس، عم ساعد هيدول الاجانب انه يتعلموا. ومش بس اجانب على فكرة، يعني عندي كمان تلاميذ كتير لبنانية بس عايشين كل حياتهم برات لبنان. في كتير، يعني في كتير لبنانية عايشين برا، بأمريكا، بكندا، بالبرازيل. في لبنانية أكتر من لبنان. ايه هن بحبوا يتعلموا لغتهم. يعني بالنهاية هن من لبنانية يعني، وعندهم جنسية لبنانية، وبحسوا انه لازم نتعلم اللغة. يعني لازم، وهيدا الشي مهم. انا كمان برأيي انه هيدا الشي مهم. يعني اذا حدا منكم عنده جنسية لبنانية وعايش برا كل حياته، لازم يعني يتعلم هيدي اللغة على القليلة شوي، كيف يحكي مع عائلته يعني هون بلبنان. ايه، فانا بشغلي القديم ما كان عندي هيدا الاحساس. يعني انا ما كنت حس انه انا عن جد عم ساعد حدا بهيدي الطريقة. انه هلا انا مبسوطة بهيدا الشي. يعني لما التلاميذ يجوا يقولوا لي ميرسي وانت كتير عم تساعدينا، فانا بحس انه ايه انه انا عم بعمل شي حلو او شي مهم، او انه في حدا عم بيشوف انه تعبي، او انه وعم بحب يعني شغلي. انه انا مش عم بشتغل. يعني انا كل الشغل يلي انا كنت اشتغله قبل بشغلي القديم، كل الكريدت يعني كان يروح مش لإلي. فانه انا عم بشتغل عند حدا، وهيدا الحدا هو المسؤول عني او هو المدير. فانه انا ما مش مهم يعني شو بشتغل، مهم انه مهم انه يمشي الشغل. يعني المهم الشغل عم يمشي وخلص. مش مهم مين عم يشتغل وكيف عم يشتغل، مهم انه الشغل عم يمشي. فنحن هيك بنقول الشغل عم يمشي، يعني كل شي تمام، يعني بدون مشاكل وماشي الحال. ايه، وهذا كان كل شي لليوم. سوري اذا في شوية اصوات، اذا انتم يمكن عم تسمعوا في شوية ضجة، لانه انا عايشة ببناية مش لحالي، فعندي جيران يعني فوق وتحت. وفي كتير، يعني جارتي فوقي عندها 4 أولاد، فالولاد كتير بيطلعوا وبينزلوا كل الوقت. ما بعرف ليش، يعني ما بعرف شو بيعملوا لوين بيروحوا، انه ليش بيطلعوا بينزلوا. ما بعرف 50 مرة بالنهار. فالمهم منيح انه نحن هلا خلصنا الفيديو، وان شاء الله تكونوا حبيتوا، او ان شاء الله عم تستفيدوا يعني من هيدا التمرين، تمرين السمع. وانا بشجعكم، او دايما رح اقول انه قد ما فيكن، قد ما بتقدروا، اسمعوا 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 شي بالعربي، باللهجة اللبنانية، اذا انتم مهتمين بهيدا اللهجة. اوكي، وما تنسوا تدعموني او تشتروا لي قهوة مرة بالشهر على باتريون. وانا بشوفكن بفيديو او ببودكاست جديد. مع السلامة.